السلام عليكم الاخوان، فيديو جديد اليوم. كيف ما كتشوفوا معنا جبرت هاد الحمامات هادو في الزنقه. انا كنت كندور ولقيتهم كينقزوا في الزنقة ولكن ما كيطيروش، ومشيت جبتهم. انتم كما كتشوفوا كرفصوا لي الدنيا، يعني ما جبرت فين نعملهم. عندنا واحد السكنة خاوية عملتهم في الكوزينة ديالها، حيت في السطح كي تجي لهم ديك الباز هذا كياكل الحمام هادو، كيخرج عليهم خريج. كما كتشوفوا هنايا ها هما عندي هنايا كياكلوا كيشربوا ناعسين. كنستناهم، يعني كانوا الجناح ديالهم مقزبين، كنستناهم يعني تينبت لهم الريش باش يطيروا. وحده هذه هنايا ولات كطير مزيانه. اليوم غادي نعمل لهم واحد المحاولة باش نشوف كيفاش نعمل نطيرهم يمشيو بحالهم صافي، حيت انا ما عندي ما نعمل بهم. انا كيبان لي هنايا دابا هما ولفوني، ما بقاوش فوقاش ما ندخل لعندهم كيبقاو يدوروا. كما كتشوفوا هنايا طير من هنا طير من هنا، الا هذه بوحديتها كتقدر طير هذه، واخرين باقي ما جربتهمش. يعني كنطيرهم داخل هيدا ديك الكوزينة ولكن كيطيروا. بالحق ما عرفتش، انا خصني نخرجهم من السطح باش نشوف كيفاش نعمل، يعني يمشيو في حالهم يرجعوا عند مولاهم، حيت عندهم ديك الخاتمة في رجلهم. انا ما عرفتش شكون مولاهم، ما فيها لا نمره لا حتى شي حاجة، لا اسم لا والو. يعني عملت لهم هاد الكرتونه هادي باش يبقاو ينعسوا فيها وهيدا، ما يبقاوش غير واقفين تما كياكلوا صافي. فهنايا انا طلعتهم دابا للسطح وغادي نجرب هذيك اللي كطير بزاف. ها هي كما كتشوفوها هي في يدي، شوف كيفاش عامله الفورمة ديالها واعرة. ما عرفتش انا شنو النوع هادو اسم ديالهم، ولكن باينة فيهم شي ماركة مزيانه، فهمتي. فانا دابا غادي نعمل واحد المحاولة ونشوفوا شنو غادي تعمل، واش غادي تطير ولا شنو غادي تبقى معايا. تبعوا معنا الفيديو انا نشوفوا. ها هي مشات بحالها صافي، الله يعاون الله يجيب التيسير. مشات بحالها هذيك، ها هي كتبان هنايا، الا ما عرفتش واش كتبان لكم راه هي مشات صافي، طارت مع السلامة. الله يعينك الله يجيب لك التيسير. ها راه وحده اخرى، غنجبد هذه الثانية ونشوفوا كيفاش غادي تعمل، واش غادي تطير ولا تبع اختها ولا شنو غادي تعمل، ولا ما طيرش. ما عرفتش شنو نعمل. هادو وليداتي هادو كيدوروا قدامي هنايا كينقزوا، كيعجبوهم الحمام، كيقولوا الطويره ديالي الطويره ديالي. يلا حيد اميره حيد. دابا انا هنايا جبدت ديك الحمامة الثانية، كتشبه لاخرى ولكن هذه بانت لي ال couleur ديالها في شكل ما كنفهمش انا فيه هذا الشيء هذا. انا غا جبرتهم هما كيقولوا طيره لي طيره لي با. ها شوف هنايا كيفاش عامله، حتى هي الماركة ديالها مزيانه كتبان لي. بالحق ما عرفتش شكون هذا الشمات هذا تعدى عليهم قزب لهم الجنحين وهربوا له. ما بغاتش طير والو، حرافت لي معاها ما بغاتش. شوف انا نحاول نعاود مجددا والو. هاي ميمة هربات للجهة أخرى، السطح للجيران تماك. ولكن واخا هذاك ماشي مشكل، أنا غادي نمشي نجيبها ونرجعها ونشوف كيفاش غادي نعمل لها شي حل آخر. كيقولوا لي وري ليه، شوف العوار كيقولوا لي وري لها با فين مشات فين مشات. جبرهم الله هربات، ولكن هي بقات غير في السطح اللي هنا قدامي. إذا نخليها دابا هادي وغادي نجيبو الحمامة أخرى وصافي. انا غادي نمشي نجيب الحمامة اخرى ونجرب ديك الساعة، نشوف الا ما طاروش نجمعهم بجوج بيهم. هادي هنايا الحمامة هادي اخرى الثالثة هادي، ولكن هادي باينة فيهم هادي زايدة عليهم، حيت هادي كتبان لي انا كبيرة وفي شكل كتعمل شي حركات وشي تصرفات في شكل. هادي كانت كتعطل كده الحمامة اخرى، كانت دايما كيدابزو ما كيتحاملوش مع بعضياتهم والو. حتى هي باقا ضعيفة والو، حيت الجنحين ديالهم قطعوهم تعداو عليهم. ما عرفتش يعني انت كتبغي تطير ولكن والو، حرافت لي معاهم. في هذا انا غادي نجمعهم وصافي. هنايا غادي نمشي نجيب الحمامة اخرى، راني نقصت للسطح ديال الناس باش نمشي نجيبها، ومع ذلك والو ما بغاتش تطير. هاي يلا كطير غير شوية، ها حدا تماك صافي. هاي ولات رجعت لهنايا، رجعت لعندي. انا غادي نحاول نشبرها، نمشي ليها نشبرها وصافي وندخلهم في حالهم، حيت ما بغاوش يطيروا، ما قدرش انا نخليهم هيداك ما يمشيو حتى شي موطع. من الاحسن نخليهم عندي حتى ياكلوا ويشربوا مزيان، عاد نرجعوا معنا نطيروا معاهم. فهنايا ها هي هنايا غنعمل شي محاولة غادي نشدها ولكن ما غتفلتش. شوف هنايا بنيته ديالي صغيرة كتحاول انها تطيرها ولكن ما بغاتش تطير لها. انا غادي نمشي ليها بواحد الحس وغادي نشبرها، ما غتفلتش. المهم ها هما هنايا انا رجعتهم دخلتهم في حالهم لداخل بجوج بيهم. هانتوما كتشوفوا، ولكن خنزوا لي الدنيا ماشي مشكل، خليهم حتى يولفوا يطيروا عاد نطلق لهم يمشيو. فهنايا كما كتشوفوا ها هي هنايا واكله شاربه كتعلم. المهم انا كنعمل معاهم محاولات يوميا ولكن ما نعرف. تينبت لهم ديك الريش، حيت الريش ديالهم مقطع ما بغاش يطلع، كيدي شوية د الوقت. فاني كما كتشوفوا انا غادي نهزها وغادي نحاول نطيرها، كنطيرهم غير تماك، وخليت لهم الشرجم محلول، يعني باش في حالة بغاو يخرجوا يمشيو بوحدهم يمشيو، ما عنديش شي مشكل. ها هي الثانية باقا تماك، ها هي لداخل كتدخل تكا دائما، هذيك كنجبرها غير متكيه لداخل. ها هي فين هي. اما يا اخرى الاولانية هذيك صافي طارت مشات في حالها، ما بقيتش عاد نزيد نشوفها. ها هما شتي الفورمة ديالهم كيفاش عاملين، كيبانو تبارك الله واعرين، ماشي زعما ما عرفتش انا، ما عندي ما نعمل بهم، غادي نطلق لهم. ها الفيديو ها هو، الا بغاهم شي واحد يعيط يجي يديهم، ما عندي ما نعمل بهم. هنايا نعطيهم شي حاجة تزرع عندي تما، كنعطيهم لهم ياكلوا، اللي كنزلها لهم كتمشي، اللي كنزل لهم كيمشي، ما كاينش السحيق بالماكله السحيق. ها هو كما كتشوفوا هنا كنزلهم الزراعة تماك، الخبز مفتة الماء كلشي عندهم تما، كياكلوا ويشربوا كيف ما بغاو، وكيخنزوا لي الدنيا كما بغاو. عندنا واحد الكوزينة يلاه صلحناها عملنا لها كلشي جديد، ولكن يفسدوها مرة، لكن ماشي مشكل كلشي فيها خير. من بعد ملي يطيروا غسلوا داكشي كلشي ويمشيو كلشي. ها انتم كما كتشوفوا ها هو الشرجم عندي محلول direct لل patio للشارع direct، يعني فوقاش ما بغاو يطيروا يطيروا مع السلامة، ما عندي شي مشكل. ولكن ماشي مشكل تيبغيوهم على خاطرهم، راه من الفوق محلول ديك الشباك يقدروا يخرجوا منه في سلام، وانا نخليهم على خاطرهم تا يكبروا الريش على خاطرهم، تهلا فيهم ان شاء الله. ديك الساعة نرخيلهم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الثاني ان شاء الله ملي نكون بغي نطيرهم. يلا السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.